ربنا تقبل دعايا بس بشكل تاني. يعني انا دايما كنت بتمنى الخير لدينا وبتمنى السعاده لدينا والله، بس هو واضح ان السعاده مش في الدنيا، يعني او الراحه مش في الدنيا. هو خدها عنده بقى، ريحها بشكل كبير جدا جدا جدا، وانا مطمن وفي شواهد كتير. يعني ربنا ما بخلش عليا انا ونهله. يعني قول لي زي ايه؟ حاسس بايه؟ يعني ايه الشواهد اللي عندك وانا عارفه انك يعني رجل مؤمن؟ لا كتير، يعني عايز اقول لك وشها وهي بعد الغسل، لو شفتي وشها الضحكه اللي هي اساسا ملاك البنت يعني.